Enregistrement والبيع والشراء والدراهم داخلين. دليلة دليلة enregistrement. هنا يرحم بابك، قولي لي انت مرا تاع دار، حبه حلوة تكونسيتي فيها، كيف راح تقدري تقومي بدار وبراجل وبالدراري؟ هي كاين انت حميده البنات كاع نتعاونوا. نتعاونوا، هاوا قاعدين مونسيني وربي كبير ما فيهاش، وندير واش ندير. ها فاش الشطارة وين تبان؟ غير في التليفون. جاوبي بنتي. اي جاوبي. الو مساء الخير. لاباس الحمد لله. طاطا واش راكي؟ لاباس؟ واش راه خالو اكلي؟ لاباس الحمد لله. يا راهي هنا مرت خالو اكلي تاع على بالي. سمعت. جيبي جيبي جيبي. الو عاش من سمع صوتكم يا لالا، واش راكم؟ واش راه خالي اكلي؟ الحمد لله الحمد لله. والزهير؟ ايه نسيت الزهير، انا مهبوله. الو لا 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 ما كان والو، غصت في الزهير هذا ما كان، راهو لاباس الحمد لله الحمد لله. كيفاه خالي اكلي جاي؟ مرحبا به. ايه خلاص خلاص نبعد سيد احمد يستناه في المطار. مرحبا به وراني متوحشاتو بزاف بزاف. الله يسلمك. ايه الله يسلمك، بالسلامة. يا الزهير الزهير والمعيشة في الحرير يا البنات، السعد الزيان. وراهم البنات البنات البنات، وراكم؟ الخير نوضاتك سخانه، واش بيك يترجفي؟ يا برا راهي 30. قول 30 تحت الصفر، ماكش تشوف راني بردانه في بلاصتهم. واش نجيب لك كوفيرطه الشتا راح تصب ولا؟ ماذا بيك والله. هيا نوضي ديري لنا كاش ما ناكلو، هيا نوضي نوضي نوضي. يجري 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 تسخني يجري. كاش كوات ولا؟ واش فتحي؟ ما كنتش على بالي بلي عندك la phobie تاع l'ascenseur. تحكمني القنطه، نحب نرمي روحي انا واللي معايا. فتحي واش كاين؟ واش راك دير هنا؟ ما كاين والو طاطا، كان حيرمي روحو ب l'ascenseur كون مشينا لي sauvé تو. هيما فتحي ما بك والو قولي. ما كان والو يما، ما كان والو، ديري شعرك. واش طاطا كاش production جديدة؟ ما كاش، امشي امشي هي تاع السيفيه تمشي. ان شاء الله تبرا. روح انت لبيتك روح. ما نستعرف بحتى وحده منكم، دبروا روسكم كيفاه ديروا. خالي اكلي غدوه يوصل، قولوا شكون جاي معاه. شكون يجي معاه يما؟ طاطا. طاطا طاطا يا راس البطاطا. جاي معاه السعد، جاي معاه المستقبل لهنا، جاي معاه الزهير وليده والعريس. لحقت سوا مع العريس يما. واش l'équipe كاش وزمو جديدة؟ شوفي انت من اليوم ما كان لا CV لا خرجه، تقعدي معايا هنا تخدمي. خدمة هنا في الدار ثاني؟ واش ندير يما قولي لي؟ واش ديري؟ خياتك الكل ان شاء الله رايحين يروحوا وانت اللي ترومبلاسيهم تقعدي معايا في الدار. يما من الصباح انا مخليتك تهضري تحلمي. الزهير هذا مهبول يجي من الانجليز مش يدي وحده من بنات سكينة. ولا لا لا يا الفاهمه. يما كريمة راهي في قمة الاستنتاج، خليها تكمل. ياه. سي زهير هدايا شوفي له وحده star وحده classe ولا ما كان له، ماشي ربع قراعي بلا bouchon. ربع قراعي بلا bouchon. الله يا كريمة انت طار لك بولون انت. انا ال voyage. Oui. الله غالب. ايه هذه خدوجة تاع ال onzième، هذه مسكينه ملي مات راجلها صوت لها ال visible ولا تشوف في روحها كوزات. ما راهيش وحدها. علاش واحد في فاميلتك صوت له ال visible ثاني؟ هيا بابا هيا هيا ندخلوا هيا هيا الحاجة. جاري صباح الخير. مرحبا بك. وبيك. توحشناك يا جاري. الله لا يبارك. اخرج اصبر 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 واش راك؟ جاري هذا خال سكينة اللي عايش في الانجليز، ما عرفتوش؟ هو. هاي هاي هيا بابا هيا هيا هاي سكينة. هاي جوز جوز. هادو ما بلاد يا اخي. واقيلا نترجم هاد CV en anglais على بالك. البنات شوف خير ليش نلبس هاد السروال ولا هاد الروبا؟ جيبي ربي هادي تجيني مليحة لا امل. ها راكي قديمة بزاف وش بك؟ زهير يحب وحده moderne. امل تعيشي، اما قلبي لحقوا ما خيرش كاع واش نلبس. هادي خير. رحت عليا الانجليز لا روبا لا سروال، نخرج هكا واش خصني؟ قرحة صحيحة يا عمر. ازرع ينبت. هيا عمري سمعينا. خال سكينة تاع الانجليز هو هنا ومعاه واحد وقيله وليدو. والله غير تصوفي وبنات سكينة ياه بارو طلعوا الانجليز مرة واحدة. هذا زهر ولا خليني. راحت عليك يا دليلة، رجعوا يعطيوك القرع فارغين. كنت عارف وما حبيتش تقول لي. projecteur باطل. إيه يا الزمان كان السبع نتاع الدار في قاعدة كيما هذه تسمع غير الصوت نتاعو يبعبع يبعبع السبع يزهر. وعلاش واش عنده exactement زهير؟ يخ على بالك بلا انا طبيبه ونام غير بالموس الطبي. حبسي حبسي واش دوكا حتمدنا l'explication كاع en anglais، على بالك بلي انا نفهم غير بالجزائريه. خلي بابا pharmacien وال pharmacien يجي قبل الطبيب يا اخي هو اللي يمدوها. لا لا شوفوا البنات باش نتفاهموا مليح، خالكم ولا ما على بالوش ولا ما يفرقش بين المليح والدوني، بين الرخيص والغالي، بين الكبير والصغير. سكينة بنت اختو جيب له ربي شغل وليدو زهير، حب يقول خالكم مخو c'est bon. توخدتي في شيخ واحد من بناتك يا سكينة. شوف بابا دوك نفهمكم، خالي اكلاو يعني واحد المرض اسمه الالزهايمر، يتسمى الخلايا الدماغية تاعو عيات. واش يعني خالي طقطق؟ واش طقطق يا سكينة؟ واش طقطق؟ ما طقطقش. خالك حب يقول خرف la preuve، او يشوف في روحو 25 سنة، شوفي واش راه يشوف. لاباس bien. تحس بيا تحس بيا نبرا من هاد الكيان. شكون؟ عرس. How are you? عمو شكون انت؟ واش تحق؟ يا وينك رايح؟ مهبول. عمو يا واش الباب هذا محلول؟ واش راه يدير هذا هنا؟ ها؟ يا وال groupe تاع ال hip hop هنا في داري. اي على بالك الغلطة الكبيرة اللي درتها في حياتك انك قعدت في بلاصتي. شكون تايا؟ ها؟ أني وقتيني هيمن. اني مان، شكون انا؟ عليلو زرب خرجوا، هذا واقيلا مهبول دخل غلطه للدار على بالك. دوك نوريك عليلو واش يدير. عليلو زرب خرجوا. مهبول دخل غلطه. داوج ما كان حتى واحد في الدار. ساكينه البنات خرجوا، دوك كاش ما تحبي تخليو صايع يجوا عشان يطلعوا لك للدار. Non, non, s'il vous plaît. كوزيت، سيدي احمد ما تعطلنيش، عندي rendez-vous مع مسيو اكلي maintenant. صح. Oui صح. Oui. لما دير rendez-vous هنايا. Oui. دار العجزة. لا نهضر وحدي برك. ناكلي. Bien. Cosette. On y va? Oui, allez. خالي ياه راه مع غداوج وانا قاعدة نحوس عليه. راك تشوف. يعني شوفي ادخل الراجل تاع كاع ال visible. روح روح. الزين اللي مازال ما تزوجت حتى لدرك. لا حبيت نقول زعفت كي سمعت باللي مازال ما تزوجت حتى لدرك. ايه سكينة راهي زعفانه بزاف على خلاص، c'est pour ça تلفت لها الهضرة. لا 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 شوف انا ما نعرف نلف ما نعرف ندور، انت وليد خالي ماشي براني، وهادو راك تشوف فيهم بنات عمتك اللي قارية اللي تحوس على الخدمة واللي كل صباع بصنعه. ها ايه احنا عندنا واحد المثل قديم يقول لك اخطب لوليدك وما تخطبش لبنتك، voilà. ها ايه بابا ماشي باللي يما بابا خليها هكذا ماهوش في الدار. ماهوش في الدار شيخ، غير نتشبكوا على رجليه حكموا تم اليديه، دير البوا على رجليه وانا نلتها بالباقي. خلاص. يا حسرة عليك يا سي اكلي كيفاش كنت زمان. شتو مليح راح مليح راح مليح. سكينة وهنا بابا. خالي هاك سيد احمد يا جليل العزيز، هاد الخال ديالكم هذا متلف لي كاع l'inspiration. اما لا يكون قاسك بلا لا زمر لا زايمر، هذا لا زايمر. هاي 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 يا خويا، سامحونا. الحمد لله اللي راح. شنو هذا لا زايمر هذا؟ نعرفها يا زايمر نعرفها، بصح تلفت لي الزايمر. شدوا مليح سيد احمد ما تخليش يهرب هذه المرة يرحم بابك. السلامة مرت خالي العزيزة، مرحبا بك، زارتنا بركة على سلامتك. جوزي جوزي Surprise surprise تاع الصح، وقتها وصلتوا وقتها جيتوا وقتها عيطتوا لنا. تفضلي تفضلي. لا شكون هاد ال touriste اللي جات معاك؟ How are you زهير؟ يما هذه زهير القاوريه. Bien bien. Good morning البنات. سكينة قال لك ناس زمان اخطب لوليدك وما تخطبش لبنتك، وانت داخله عليا لا لف لا دوران. احبس انت تقول لي تروصل مصباح تموتي عليا هنايا. يا وي. ديرها فالو زين سعدك، سعب الحالة غير بشوية، زين سعدك راه يسعدك، احمد ربي صبحة وعشية. انشرت الواقع. الدنيا تخلطت بين البكا وضحايك، زين سعدك تصفى النية.